ادخل جوه الجامعه. رايح فين؟ احنا هنشبشب ده وبعد كده نخش يا عم هو الجامعه دي بتاع مين؟ يا عم هو جنب يا عم يا عم ادخل شارب خمره وسجاير وريحته يا عم هو ادخل الجامعه ده جمالك انت ادخل. تعالى بس ادخل انا يعني اخش وشارب خمره كده جمالك انت يا عم انت مش تشتري بقى اشرب ولا تشتري بقى اعمل وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم الله يغفر يا عم ولا بيتكم ولا شاشه جمالك انت ولا الشيخ هيقول هينفذوه يا عم ولا اي لا انا اعمل حاجه اعملها عادي صوت يا عم قدامي على راسك جمالك انت ولو شارب الخمر مش هقعد هنا 20 قاعده سنه الربع. تعالى بس بس بقى ايدك لا كده الموضوع ثلاث مرات وبعد كده ممكن 3 مرات مضمضه الشيخ دخل الجامع شرب خمره شرب سجاير كان يضرب بالسيجاره ليه يوصل عن جهل؟ لا صح لا صح طب مش معاك يعني. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن جاهز. قلت لي خليه يصلي او ينام في الصلاه. لا يا عم اكيد يا عم لا اكيد ملوش قوم يا عم من نومك بنوم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. كده الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان هتأتيه المنية في أي مكان وكان هيموت بره، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما أراد له بالخير